انا هدخل على موقع بيديني امكانية البحث عن مؤثر صوتي انا عايزاه www.bluevertigo. ادخل على الموقع، ابحث عن القسم الخاص بالميوزك and sound effects. تمام. هضغط على find sound. من search for مثلا هبحث عن washing blade او غسيل الاطباق. لو انتوا تفتكروا ان انا الفيلم بتاعي كان على في جزء خاص بغسيل الاطباق هنا. لو انا مثلا عايزه اسمع الصوت ده هضغط عليه واحفظه عندي، وبعدين اشوف. ده تكسير، ده تكسير الألفاظ. شوف هنا، نشوف البنت ده. نبحث عن الصوت ده. حلو، كويس.